صباح حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم قاعدين تشوفوا في روتيني تاع اليوم. عبالي بلي طولت عليكم البنات، سمحولي كانت عندي ظروف مع الخدمة ومع les commandes، والله ما قدرت حتى نهز التليفون ونشارك معاكم يومياتي، رغم اني يعني كنت مصوره بزاف بزاف حوايج، بصح ما كانش عندي الوقت، اسمحولي. وكل ما نلقى فرصة ولا نلقى وقت اكيد مش رايحة نغيب عليكم. اول حاجة البنات، نضت الصباح هزيت الفراش، خرجته يتهوى، فرزت السرير تاعي وتاع ولدي، زربيه درتها ب l'aspirateur بما نحي هذيك الغبرة منها وكلش. جيت نشوف البنات ورا الباب، نلقى الباب راهو معمر قش لهنا، وليت البنات نحيت يعني القش هذاك اللي وراه، ورايحه نغسل القش تاعي يعني اللي لبستو السمانه اللي تعدات، راح نغسلو بيدي. انا الحوايج تاعي تاع الخرجه، جلالب، les robes كامل ما نحطهمش في الماشينه، نحب نغسلهم بيدي بما ما يفسدوش. انا وسيزت جبت الخمارات كامل وقلت نغسلهم. هنا حبيباتي رايحة نشارك معاكم بعض المشتريات تاعي، ونشارك معاكم بعض المنتجات كما نقولوا، يعني اللي عندها problème في وجهها، تتعاني من التصبغات ولا حبة تبيض، حبة توحد لون البشرة تاعها، وجهها كما احنا نقولوا في الصيف يحمر بزاف. لقيت لكم البنات الحل، جبت لكم واحد ال pommade، ثم انايا جربتها عندي شهر وانا مجربتها، بديك الساعة يعني راح نحكي لكم عليها، يعني تابعوا الفيديو للأخير. يعني كما احنا نقولوا رايحين يعني تستفادوا يعني بحوايج بزاف منه. هنا البنات القش كنت غسلته البارح في الليل، اكيد شاح مع الشمس وكلش. دركا ندخلو لداخل نطبقو، ومن بعد نولي نغسل القش تاعي تاع الخرجه. هنا البنات قبل ما نغسل القش تاع الخرجه عفوا، حطيت صح الحليب تاعي، راح نشرب الصح حليب. ما لقيت والو، لقيت غير المسمنات في ال congélateur ولقيت الكسرة. انا المسمنات هذه كيما على بالكم فيا ما تاخذينيش خلاص من ال congélateur، نحب نفطر بها ولا العشوه هكذا مع الحليب ولا مع قهوة. يجيو عندي ضياف تفكني في الحصرات، يعني تعجبني بزاف المسمنه هذه، خاطر البنات ما فيهاش الزيت بزاف. هنا البنات هذه l'appareil هذه تاع القهوة ولا تاع الكابوتشينو، يعني تعمل لك واش تحبي، تعمل لك القهوة، دير لك الكابوتشينو، دير لك يعني شغل كيما تحبي يا البنات، عليكي وعلى les capsules تاعك، شغل شريهم بمختلف الاذواق. مليحة البنات، تتباع عندنا هنا. انا كنت يعني commandيتها من فرنسا، هبطوها لي من فرنسا، بصح تتباع عندنا هنا في الجزائر ب2,450,000. يعني انا قبل ما نcommandيها من فرنسا شفت هنا في الجزائر لقيتها ب2,450,000. يعني اللي تحب تشريها ننصحكم بها، مليحة وعملية. هنا جبت الكسرة سخنتها. هنا البنات ما تخافوش، مانيش راح ناكل نص خبزه تاع كسره، رايحة ندي طرف بركة، ثم جيت بركة ما سخنته ورايحه نفطر. هنا حبيباتي جاوني بزاف تساؤلات، قالوا لي غالية انتي كيما نقولوا تحبي هكا الفطور تاع الصباح وكلش. شوفوا البنات، صح انايا شغل نحب الفطور تاع الصباح، بصح انا كل ما تشوفوني فطرت ديما هكذا حطوا في بالكم بلي ما نتغداش، ما هذا الفطور عبارة على فطور وعبارة على غدا، وكون ما نفطرش البنات نتغدى وما نتعشاش. يعني انا عندي زوز وجبات في النهار، ما نفطرش ونتغدى ونتعشى، من هذه من سبع المستحيلات. سما كون نفطر ما نتغداش، يا من عش للعشوة ça dépend واش ناكل. وكون نتغدى البنات، كون ما نفطرش نتغدى ولا عشوة كيما نقولوا نشرب هكا يا حليب يا حاجة، وفي الليل ما نتعشاش. بما البنات ندير توازن كيما نقولوا، بما نبقى نفسية محافظة كيما نقولوا على الجسم تاعي، محافظة على corps ي. هذا مكان، يعني هذا كل كي جاوني تساؤلات على الفطور تاع الصباح. انا حبيباتي حطيت القش تاعي تغسل، انا نغسلو ب gel douche ونغسلو بالجل هذاك اللي شريته، اللي نعته لكم ونسيت اسمه. بعد هنا ما غسلت القش وفضيت، انشرته في السلك هذا اللي كنت عملته الله يبارك، درته عالي ومقابل الهواء. واكيد قبل ما ننشر القش تاعي لازم نحبك البالكون، نحبك ال barreaudage هذاك من الفوق، ونحبك الصور من القدام ومن اللورا بما القش تاعي ما يهزليش الغبرة. بعد ما فضيت القش ولي جبت les tapis تاع الكوزينة تاعي وال tapis تاع داخله البالكون، نغسلهم. انا اصلا نغسلهم مرتين في السمانه، كما على بالكم الخدمة تاعي انا نخدم الكاطو يعني الفارينه، واصلا même دخلت الكوزينة تدخلي وتخرجي ملي تنوضي وانتي تعفصي في les tapis هادو رايحين يخماجوا. انا حبكت محبكه بكا خفيفة، يعني ما همش خامجين بزاف، يعني juste بك هذيك الفارينه بكا اللي تطيح فوقهم وكلش. هنا بعد يعني ما فضيت كنت شللتها مليح ونشرتها البنات كما قاعدين تشوفوا. الله تغالب ما عنديش l'espace وين نحط سلوكه كامل معمرين من الداخل ومن برا معمرين كامل. هنا جبت الماشينه تاع القش وحبكت من وراها، حطيت l'Omo، حطيت جافيل، حبكتها بالمقدود وليت مسحتها وليت رجعتها. زدت وليت البنات دخلت للدار، هزيت الصالون كامل، la chambre تاعي كانت نظيفة، وانا كي نهز وليت ما نحبش البنات نهز الدار كاملة مع بعضها، يعني كل مرة واش نهز. المهم اليوم هزيت الصالون كامل، مسحت الغبرة، مسحت la table، الكراسة، تحت les banquettes كامل البنات كبيت فيها الماء، سيقتها بالمقدود. وهذه يعني تلعيبه الاخرى. وراح البنات دوكا راح نشارككم المشتريات تاعي اللي كنت شريتهم عندي مده البنات، ملي كنت يعني كي طلعت l'Algérie شريتهم، وشي هو ما كانش عندي الوقت بما نشارك معاكم. لا تغالب مع الخدمة ما قعدتش. هذه البنات تاع الزبدة، خرجت يعني عاملين بها حاله في الحوانت كامل كاينه. انا هذه شريتها ب115,000 من الميسوني، ب115,000. وكنت شريت، حبيت نشري كلش البنات في الخشب ولا في اللوح هذا، حبيت نشري يعني هذا من خاطر ما عنديش منهم. شريت السكريه هذه وشريت المغارف بصح وشي هو البنات من نعرف وين حطيتهم. المهم انا شريت معاهم المغارف تاع اللوح صغار، نسيت وين حطيتهم. السكريه هذه شريتها ب115,000. البريق هذا شريته ب50 ولا 55، المهم ما يعديش 60,000. وشريت ال corbeille هذه parfumée البنات، تعلقيها في الدخلة تاع الباب يبقى ال couloir تاعك اللي يدخل يشم فيه ريحه تهبل. هذه كنت شريتها ب20,000، ريحه تاع الصابون، ريحه تاع الصانيبون، المهم ريحتها تهبل. ال corbeille هذيك البنات كنت شريتها على ما اظن ب75,000، وفيها الاشكال بزاف، فيها الكبار فيها الصغار المتوسطين. comme انا شريتها تاع الفطور الصباح حبيت نشريها صغيرة. وشريت البريق هذا وسي تاع الحليب ولا تحطي فيه التاي كيما تحبي. هذا كنت شريته هذا كنت شريته البنات ب120، لقيته ب120. يعني الحانوت هذا يعني في الميسوني اللي دخلت لقيت عنده سلعه باطل. شريت هدايا تاع التاي، حسبهولي البنات ب180، بصح شتي الحوانت اللي في الميسوني كامل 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 يبيعوا فيهم ب420، هو الوحيد اللي باحولي ب180. ما عم بليش دوك هو بالك غلط في ال prix ولا ما عم بليش. المهم انا يعني رحت ووليت عليه قلت له متاكد، قال لي متاكد باللي يعني يبيع فيه ب180، والحوانت كامل اللي يعني اللي دايرين به كامل 420. وشريت البنات الكاس هذا تاع ال jus ولا تشربي فيه اي حاجة، الماء ولا كيما تحبي، كنت شريته ب75,000. البلاطو هدايا لي من تحت قديمة البنات، يعني شريته عندي مده، عندي واحد 3 سنين ولا ده، بصح وشي هو مازال يعني مازلت يعني نستعمله. وشريت الطاجين هذا ب120 البنات، وقال لي الراجل اديها على ضمانتي، وبربي ان شاء الله كي ندير وصفات، يعني شريته على سبه العيد الكبير باه كي ندير وصفات تاع اللحم ولا حاجة نشارك معاكم بربي ان شاء الله الوصفات. ودوكا البنات نبدا في les produits اللي شريتهم تاع الشمس. اكيد اكيد تاع الصيف عفوا، اكيد يعني مستحيل تدخل الصيف وما نشري. واول منتج البنات راح نحكي لكم عليه اللي قلت لكم الله يبارك لقيت معاه نتيجة بزاف هايلة. عندي شهر وانا نستعمل فيه، يعني عامل حاله يعني في التيك توك ووسائل التواصل الاجتماعي عامل حاله. كنت البنات انا كومونديته من فرنسا وبعثوه لي من La Roche-Posay، هذا Cicaplast Bifort. شوفوا البنات ما نقول لكمش الله يبارك البنات، زي ما يقلب لكم الوجه تاعكم، ينحي لكم التصبغات، يوحد لكم لون البشرة، ينحي لكم هذيك. لكن انا واحدة من الناس كي نخرج في الصيف ووجهي ديما يحمر، شغل المسخانه وجهي يحمر، ينحي لكم هذيك الحموريه. جربوها البنات على ضمانتي. Cicaplast هذا من La Roche-Posay Bifort، ركزوا لي عليها البنات مش خسارة فيه. يتباع هو شوية صح غالي، بصح وشي هو البنات النتيجة تاعو في 15 يوم تبداي تشوفي النتيجة. انا وجهي تندب البنات من التصبغات وكلش، لقيت نتيجة تهبل. شريت البنات هدايا مزيل العرق هذا وسي هايل هايل هايل. ديروا capture، واللي تحب تشريه تروح la pharmacie، هذا يتباعو عند la pharmacie بال pommade بمزيل العرق هذا عند la pharmacie. نعت لكم طريقه الاستعمال تاعو. هذا لازم تكوني مدوشه وتكوني مطيفه، تحطيه 3 ايام ورا بعضه وانت قاعدة تحطي فيه، ومن بعد تحبي تحطي déodorant ولا تحطي stick، حطي كيما تحبي. ومن بعد البنات كي يعديو 3 ايام تولي تستعمليه مرة في السمانه ولا مرتين في السمانه، وقولي وداعا للعرق ورائحة العرق، يعني قولي لها bye bye. تولي ديما تلبسي القش، والقش تاعك ديما يبقى مضيف هكذا ويشعل. surtout البنات في الصيف، ما نكذبش عليك في الشتاء normal، بصح في الصيف انا ما نحملش خلاص الريحة تاع العرق. شريت البنات هدايا اللي نغسلوا به شغل تاع نظافة الشخصية تاعنا. هذا وسيه البنات، واش نقول لكم، جربوه مش رايحين تندموا عليه. شريت البنات les sticks كما قاعدين تشوفوا. ال brume هذه نروح ونولي، malgré شريت قرعه خلاف تاع brume بصح ما عجبتنيش. ال déodorant هذه مستحيل نستغنى عليها في الصيف، راهي واحد الريحة تاع نظافة، واحد الريحة تاع نقا. واش نقول لكم البنات، حتى كي تخرجي تسحي بروحك باللي خفيفة، tellement تكوني مضيفه تسحي بروحك خفيفة، tellement فيكي غير ديك الريحة تاع الصابون، فيكي غير الريحة تاع déodorant، surtout كي تعود déodorant هذيك اللي فيها ريحه الصابون وفيها الريحة تاع نقا. هادو البنات يعني les produits تاعي اللي كنت شريت البنات: ال shampoing، gel douche، المرطب تاع ال corps. المهم شريت بقى الحوايج اللي نحتاجها مصيفه كاملة، بلا ما نضل كيما نقولوا يعني نروح ونضل نولي نشري، surtout في الصيف انايا ما نقعدش. الصبغه شريت بصح حايره وين couleur رايحة نصبغ. المهم دوك نشوف وين couleur راح نصبغ. malgré البنات انا ما نحبش يعني هذيك la couleur تاع الشعر، هذيك الصفرا وهذاك les mèches والخرابيط هذوك كاملة ما نحبهمش. نحب شعري يكون يعني هاك طبيعي هاك، ما نكذبش عليكم. ويمكن نبدل رايي، ما نعرف والله ما على بالي، يمكن نبدل رايي. البنات وشوفوا هذا وسي ال coffret، هذا وسي الله يبارك البنات فيه الشمعة هذه parfumée وال parfum. المهم البنات هادو هما مشترياتي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد نشارككم اللبسه تاع ولدي تاع العيد اللي كومونديتها، ونعت لكم يعني ال site اللي كومونديتها من عنده. الى اللقاء حبيباتي في فيديو قادم ان شاء الله.